دابا عاد دخلت للجامع وانا نتصدم، لقيت الزربيه اللي داروا بدلوها، من غير من ديك الحمراء اللي معروفة واحد الزرقاء. ومع شتي بحال هكا ويقول لي دماغي rebranding واعر هذا داروا. ال langage ديالنا حنا ال marketeurs، يقول اعوذ بالله الشيطان الرجيم. اصاحبي، واش في الجامع وكتقول rebranding وال marketing؟ شوية راك عارف ديك اللحظة ملي كيبقى دماغك، انت جالس في الجامع كتسنى، دماغك كيبقى خدام. نقولها صراحه، راه حتى الجوامع وهادشي راه خصهم يبقاو يديروا هادشي ال marketing. علاش ما يديروش ال rebranding؟ علاش ما يديروش marketing؟ يزيدهم هادشي في الحسنات بالرجوله. وبقيت عاوتاني دماغي بقى سارح ويقول لي ديك اللعبة ديال ومالو، علاش الفقيه ما يديرش انستغرام ويدير حتى هو ال social media ديال الفقيه، ديال الحومه، ديال الدرب، ديال الجامع الفلاني، يبقى يقول لهم كيما هكا. حنا مثلا، حنا الناس ديال ال e-commerce، كتجي كتقول الدراري راه Chinese New Year دابا، حبسوا ال ads، ديروا كذا، راه رمضان، راه هادي، راه ال update جديدة اللي طاريه، شنو كاين، شنو غيكون. علاش ما يكونش داكشي؟ دابا ال social media راه ولا فيها اي حاجه. بغيتي تنشط بغيتي تضحك، ال social media. ملي كيدوز اصلا 90% ديال الوقت ديالو الخاوي في ال social media، راه خصك تتبعو تما، صافي ما عندك ما دير، خصك تتبعو. حتى الفقيه خاصو يدير انستغرام. ما عرفتش واش كتتفقوا معايا في هذا ال plan هذا ولا لا. بقيت مثلا فقيه يقول لك مثلا راه اليوم قبل العشاء غندير واحد الجلسة ديال واحد الخطبه، غنهضروا على الموضوع الفلاني. تقدر انت يا الحومه ديالك هذيك جالس ما عندك ما يدار، غتدخل تسمع. يقدر هو الخطبة مثلا ديال شي نهار يطلقها live. تقدر الوالدة ما فيها اللي يمشي يهبط للجامع، تقدر تمشي تما تدخل الانستغرام تسمع الخطبه. تقدر كتلقى اصلا شي فقيه واعر عنده طريقه الالقاء واعرة وكيقنع، ولكن هو في شي قنت ما وصل ليه، يلاه الناس ديال داك الدوار ولا ديال ديك البلاصة اللي كيستافدوا من داك الموهبة اللي عطاه الله. علاش ما يبارطاجيش داكشي في ال social media وكلشي غيستافد؟ ما يقدرش تبقاش partager مثلا exemple اخر، مثلا الليلة ديال ليلة القدر مثلا، تما غيبارطاجيو برنامج ديال ليلة القدر، هو الفلان فلاني غادي تصلاو التراويح كذا، شحال غندير واحد ال post ديال كذا، صافي كلشي ولا عارف. ما عرفتش، المهم فكره، افكار كانوا كيجوني في الجامع، الله يسمح لي، ولكن كنقول كلشي خصو يدخل لل social media مع هذا العصر ديال ال AI. راه فقيه خاصو يدير ال social media بالرجوله. واش كتفقوا معايا ولا ما كتفقوش؟ قولوا لي انايا.